مرحبا. اليوم عم نجفف الزعتر الخليلي المعروف بمفرح الجبال لرائحته الزكية بالجبال، بينتشر بالمناطق الوسطى. أنا بحتفظ فيه، بجففه بطريقة لأحتفظ فيه كل السنة لفائدته العلاجية للصدر والجسم والروماتيزم ولتساقط الشعر وتقوية الذاكرة. وفيني أشربه مع العسل ولا أحطه مع التين لفائدته العلاجية والغذائية. فيني أضيفه مع الخل حتى لينظف الكبد ويقوي الجسم. فيني استخدمه للشعر، كغسول للشعر. اغليه مقدار مع 4 لتر ماء، واستخدمه غسول للجسم كمان منعش. كمان للآلام، للذاكرة، بيقوي الذاكرة خاصة قبل الامتحان. ممكن أنا زيته استفيد من زيته لعلاج الأنيميا الحادة اللي ممكن يتعرض للإنسان. هذا أنه كمان بينظف الفطريات والديدان. بس بنصحكم تجربوه، مشروب جيد وطيب.